سلام زينات، درت شخشوخه بسكريه، حبيت نشاركها معكم. كما كنتو تشوفوا درتها باللحم والدجاج، حمرته وزينتها بالخضره والبيض مغلي. البنات كيف تجي المريقه هذيك تجي بزاف بنينه وملبيه، تجي هايلة البنات وتجي ما شاء الله. تحبوا البنات انا نديرها بالخضره، وكل منطقة كيفاه يطيبها. تقدموها مع هذيك الشخشوخه اللي تفوروها، الله الله تجي ما شاء الله. في الطنجره تاعي انا درت الزيت ودرت هنا السمن ودرت طرف تاعي تاع اللحم والدجاج. حطيت هنايا البنات زوج بصلات، هي تحب البصل، زوج بصلات متوسطين مع 3 سنينات توم كنت رحيتهم. انا دائما تعرفوني طيب الطرشي الاحمر. درت 3 مكعبات. التوابل عندي رشه قرفه، فلفل كحل، ملح وراس الحانوت. كي البنات قليت مليح وتجمرت هذيك المريقه مرقت.